السلام عليكم الدراري، جاتكم فيديو جديد هو كيفاش نسجلو في لانابيك. نعطيكم واحد التعريف بسيط حول لانابيك. لانابيك هي واحد بيرو دو ريكروتمون تابع للدولة، كتوفر الشغل للشباب الباحثين عن العمل. وباش تستافد من لانابيك، اول خطوة خاصك ديرها هي تسجل في الرابط الخاص بهم. انا غادي نحط لكم في صندوق الوصف، وخصنا نعمرو جميع المعطيات الخاصة بك، وخاصها تكون صحيحة 100%، لحقاش غادي يتأكدوا من المعطيات اللي دخلتو، هادشي مفيهش شك. الخطوة الثانية من بعد التسجيل في الرابط هي تمشي عندهم الإدارة ديال لانابيك اللي عندكم في المدينة باش تفاليديو لو دوسي. فاش غتمشي عندهم، أول حاجة غادي يعطيك واحد 3 ديال الأوراق خاصك تعمرهم. من بعد غادي دوز واحد لونتروتيان صغير، اونتروتيان بين قوسين، ماشي اونتروتيان، تسمع واحد السيد تبقى تهضر معاه، يسولك على، المهم يسولك على شنو قريتي، فاش بغيتي تخدم، واش فهمتي، واش انتريسي باش تخدم في المدينه ديالك، ولا في الجهه، ولا في المغرب، ولا حتى انترناسيونال، حتى في الخارج. المده ديال هاد لونتروتيان تتكون ما بين 15 ل 30 دقيقه، داكشي ساهل بزاف. وان بليس كو سا كيتاكدوا من المعطيات، من السلامه ديال المعطيات اللي دخلتو. صافي غادي يسولكم اسئله خاصكم تجاوبوا عليها، عادي بزاف، بحال الا جالس مع صاحبك ولا شي حاجه تدردش انت وياه. اون بليس كو سا راه كاينين دي فورماسيون، تقدر تقول لهم انا عارفك الا كاين شي فورماسيون بغيت نستافد منها ولا شي حاجه، راه كيدوزو دي فورماسيون في بزاف د المجالات. كاين دي فورماسيون في ديفلوبمون انفورماتيك اللي عنده علاقه بالانفورماتيك، في في لوتيلغي، اي حاجه عندها علاقه باللوتيلغي، كاين بزاف ما محصورش، عندهم بزاف ديال لي فورماسيون تيدوزوهم، كتقراهم فابور على حسابهم، على حساب لانابيك. وفان كونت كتعطيك اتيستاسيون، كدوز لك ستاج، حتى هو ستاج تدوزو لكم ستاج وفورماسيون، كتعطيكم اتيستاسيون. ومن بعد فاش كيكون شي اوفر عنده علاقه بداك البوست، نتوما الاولين تيعيطوا لكم باش كدوزو لي زونتروتيان، باش يحاولوا يانتيغريوكم، يدخلوكم في الخدمه نتوما الاولى، لحقاش دوزتو دي فورماسيون. المهم كنتمنى تسجلوا، خاسرين والو تسجلوا، راك عارفين البطاله في المغرب غادا تتكثر ان شاء الله، ما يكون الخير. اول حاجه كيف ما كنديرها ديما هو ان كنبدا معكم لي ايطاب دقه بدقه. اول حاجه كنديروا جوجل في التليفون، كنديروا انسكريبسيون انابيك. السيت الاول هو كنكليكيو عليه انسكريبسيون جيري écrit mon espace انابيك، كنكليكيو عليه كيف ما كتشوفوا. لا كونيكسيون ثقيله شويه. يلا فاش كنديروا ديك السيت الاول تنكليكيو عليه، كتعطينا ديريكت ندخلوا باش نديروا الانسكريبسيون. صافي غادي نحاولوا نكبروا شويه. اول حاجه هي كنديروا لا سي ان، كنختاروا لا سي ان ديالنا، سي ان نيميرو د لا كارت ناسيونال، كنحاولوا ندخلوه بين هنايا، كندخلوا لا سي ان ديالنا اكزاكت، موراه كنكونفيرميو تنعاود ندخل لا سي ان. في الكاز الثاني كندخل لا سي ان مره ثانيه. لو مود باس ديروا شي مود باس ساهل، واحد 3 ولا كنعاودوا لا سي ان حتى هو، كنعاودوا رقم البطاقه الوطنيه تنعاودوه. الكونفيرماسيون دو مود باس كنعاودوا المود باس، لو نون، الاسم ديالنا العائلي، برينون الاسم الشخصي. لو سكس هو كنكليكيو هنا، كتلقى ماسكولين فيمينين باين. ماسكولين باغ اكزومبل، سيتياسيون فاميليال، الحالة العائلية، واش سيليباتير، واش ماري، ديفورسي ولا فوف. الناس كيكونوا سيليباتير، ماري، المهم كيف ما كانت الحالة خصك ديرها.
في لو كا ديالي ندير سيليباتير دات دو نيسونس كنكليكيو هنا كنختارو لا دات ديالنا فوقاش دينا اكزاكت حقاش تتحققو منه 1990 كنكليكيو هنا جويي كنختارو 28 باغ اكزومبل لادريس ديالنا اللي كاينه في لاكارت ناسيونال البروفانس والبريفكتور نختارو شي بروفانس باغ اكزومبل نديرو فاس كومين هي الجماعة الى جماعة تنسميو. المهم الاخوان كنختارو لا بريفكتور المدينة ديالنا ولا العمالة اختارينا قبيلات باغ اكزومبل فاس موراها كنختارو الكومين. المهم هنا كيعطيونا تشوزي فوتخ كومون كيعطيونا بزاف ديال لي كومون انا مباش تعطيني ماشي على حسب لا كونيكسيون ولا شي حاجه. ابري كنختارو لاجونس ديالنا اللي مكتوب عليها واش بحال دابا فاس كاين فيها بزاف ديال لاجونس واش فاس المدينه ولا فاس دار الدبيبه ولا فهمتي على حسب. هنا فاش تكليكيو غتعطيكم بزاف ديال لاجونس ما تختاروا لاجونس اللي قريبه لكم المحل السكنه ديالكم. كندخلوا الايميل ديالنا الجيميل ضروري خصو يكون عندنا جيميل حقاش يصيفطونا فيه المعلومات ديالنا. كنعاودوا الجيميل هنايا الجيميل تنعاودوه فلان الفلاني @gmail.com معروف. جي سي ام واحد التليفون ديالك التليفون ديال الاخ ديالك. المهم فين الا ما لقاوكش يعيطولك ولا مشاك التليفون يقدروا يعيطولك مره اخرى. دير ثلاثه بهم ثلاثه تليفون بورطابل والتليفون ديال الدار كان عندكم ما كانش التليفون بورطابل ماشي مشكل. لا سيتياسيون اكطويل هي واش كنكليكيو هنا كنلقاو واش افيك امبلوا ولا سون امبلوا واش خدام ولا ما خدامش. الا ما كنتيش خدام كدير افيك الا كنتي خدام افيك امبلوا ما كنتيش خدام كدير سون امبلوا. سون امبلوا وشوماج دو بوي منين وانت الشوماج كنشوفو اين شهر ما عرفتش شهر 7 باغ اكزومبل من 2015 2015. موبيليتي زعما فين تبغي تخدم واش لوكال في المدينه ديالك واش في لا ريجيون في الجهه ديالك واش ناسيونال في المغرب كامل ولا انترناسيونال في العالم كامل. تبغي تخدم على برا راه كاين دي زوفر كيجيو على برا. هانديكابي بطبيعة الحال نو اللي كانوا كيدير وي وتيختار لا ناتور ديال الهانديكابي ديالو. هنا كنجيو لا فورماسيون اللي عندنا تيب دو فورماسيون باغ اكزومبل باك التخصص ديال الباك. عرفت انا عندي مشكل هنايا ما تيكمل سبيسياليتي. المهم نكملكم الشرح ما عرفتش واش الكونيكسيون هي ما عرفتش. المهم باك سبيسياليتي واش لاتر ولا سيونس لوبسيون ديال الباك. ليتابليسمون اللي خديناه مدرسة كنختارو ليتابليسمون. لاني دوبتونسيون هي فوقاش خديناه هنا عام هادي عطاوها ليا 2010 معرفتش. صافي كومونتير بغيتي دير كومونتير ديرو ما بغيتيش ما ديروش ماشي مشكل. وكنديرو هنا اجوتي الا عندك شي فورماسيون بحال دابا باكالوريا اجوتي كنديرو باك بلس 2 اجوتي باك بلس 2 كنختارو دوك في ان ماده ان تخصص فوقاش خديناه كومونتير فاش خديناه شنو قريناه كاع في لي موديول ديالو هكذا. اجوتي ليسونس وهكذا دوالي. واخا اللي عنده تا ديبلومات وداكشي كنديرهم في لي فورماسيون. ليكسبيريونس باش عندنا اكسبيريونس في شي مجال لا دات ديبي فوقاش بدينا فوقاش سالينا الا كنا باقيين حنا باقيين خدامين ولا ديك ليكسبيريونس اللي عندنا كنكليكيو على هاد اللعبه سي ليكسبيريونس سي اونكور كليكي سي كنكوشيو هاد اللعبه هادي هنا هاد المربع لونتربريز اللي خدامين معاهم كنكتبوها هنايا. لينتيتولي دو بوست هي فاش خدامين ان بوست شنو هو البوست
ديسكريبسيون شنو كندير في لاطاش ديالي في لو بوست. اجوتي كنعاود اجوتي اكسبيريونس. شحال كاين الناس بزاف اللي عندهم بزاف ديال لي زيكسبيريونس كنعاودوهم كنبقاو نديروهم كنديرو اجوتي ونعاودو نديرو ليكسبيريونس ديالنا ونعاودو اجوتي حتى كنديرو لي زيكسبيريونس ديالنا كاملين. لي كومبيتونس عندنا لي لونغ عرب ماتيرنيل بالنسبه لنا حنا فرونسي كورون تنهضر بها كورون انجلي بون. وإلا بغيتي تاجوتي شي لونغ اخرى اسبانيول المون اكسيتيرا نفس هاد الترتيب اللي مشينا ليه بنفسه كنعاودو نختارو اللغة. البيروتيك في الانفورماتيك البيروتيك هي كنختارو الوورد الاكسل لاكسس باوربوينت. هادو مهمين بزاف. اي عمل ولا اي طرافاي كيحتاج هاد الربعة. قولي جوج الوورد والاكسل ضروري منهم حقاش كلشي ولا دابا انفورماتيزي خصنا نختارو ضروري الوورد والاكسل لاكسس والباوربوينت. دي كومبيتونس سبيسيفيك هي واش كنعرفو نخدمو فوتوشوب دريموير فلاش معرفتش فورماتاج ويندوز كنخدمو السوفتوير ولا الهاردوير اكسيتيرا. بيرمي دو كوندوير تا هو مهم تيتاخد بين الاعتبار بي بزاف تيتطلب ديما. اكتيفيتي بروفيسيونيل حتى هي كنختارو عندك شي اكتيفيتي اكسترا بروفيسيونيل بحال لي زاسوسياسيون العمل الجماعي ولا غير ذلك. هنا في الاخر كاع كنختارو كنديرو شوازير ان فيشي الفيشي سي فيرسو يكون تيليشارجي عندنا في التليفون. كنديرو شوازي ان فيشي وكنختارو الفيشي ديالنا صافي. ابري تنفاليديو عندنا التصويره حتى هي تنحطوها شوازي ان فيشي كنختارو الفوطو اللي نديروها تكون بيان ابيي تكون لابس مزيان نحسن مزيان اكسيتيرا صافي. هذا هو هذه هي الانسكريبسيون عندنا في لانابيك صافي. ابري تنفاليديو صافي ديك الساعات كيقولنا راه votre inscription était effectuée avec succès بنجاح. من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي نديرو نبوستوليو لشي اوفر. بقاو معايا. فاش كنديرو الانسكريبسيون كتعطينا هاد الوجهه بحال هكا كليكيو على 3 ديال لي تيري كتعطينا لو نو ديالنا لا سيتياسيون ديالنا اكوي اكسيتيرا هادشي كامل هاد المعلومات كاملين. كليكيو على اكوي تنجيو لهنا تعطيونا لي ديرنيير اوفر كاملين في المغرب كامل. السمارة الرباط حسان والذهب مراكش كازا جديدة كازا اكسيتيرا بليزيور فيل بالرشيد وجدة انقاذ غابة اكسيتيرا. حنا كنكليكيو على هاد لا لوب وتنختارو المدينة اللي بغينا. كازابلانكا انفا على سبيل المثال نديرو ريشيرشي غيعطيونا غير لي زوفر اللي كاين في كازا. attaché commercial après des entreprises attachées, employé polyvalent en restauration, agent d'accueil touristique. نختارو بحال هاد agent d'accueil touristique. تنشوفو المعلومات اللي طالبين. باغي نكون تكنيسيان ليكسبيريونس موان دو 6 موا قل من 6 شهور. لي لونغ خصو يكون فرونسي اونغلي صافي. هيا هنا كنلقاو لتحت كنلقاو بوستولي كنكليكيو على بوستولي هي لتحت فهاد البيل الثانية ولا الثالثة الثانية بحال هكا. هنا عندنا جوج ديال كنكليكيو الفوق هاد السيفي انابيك سوا غادي دير داك السيفي اللي عمرنا سوا غندير داك السيفي اللي عمرنا سوا غنديرو سيفي بيرسونيل. كليكيو على سيفي بيرسونيل راه هو اللي هزيناه. قلنا غادي نكليكيو نحطو السيفي في التليفون وغادي نحملوه على سيد لانابيك. اختار اللي بغيتي. Les motivations, je suis intéressé par votre offre, je suis titulaire de l'essence, plus des expériences, plus les qualités ديالك permis كل شيء كتقول هاد لي موتيفاسيون باختصار كتجمع باختصار صافي. ابري كتكليك على بوستولي
كتبوستولي وكتبوستولي لداك لوفر. صافي هادي هي البوستولاسيون. Ça fait qu'un processus que votre candidature a bien été enregistrée sera examinée par la suite. فاش كتدفع صافي كتبقى تبوستولي لي زوفر اللي عندك انت علاقه بهم. من بعد فاش هما كيقارنوا تيشوفوا واش فريمون داك البوست اللي صيفط ليه واش عنده علاقه بالسي في ديالك. الا كان عنده علاقه تيعيطولك تدوز لي زونتروتيان و ابخي تتبدا الخدمه مع لانابيك. هذه هي لانابيك. وهكا نكونوا سالينا الشرح كامل. قلت لك من بعد هادشي خاصك تبقى تدخل السيت يوميا، كاين كيحطوا فرص شغل. فهمتي الا لقيتوها كتناسبكم ندفعوا ليها هما غادي يعيطوا لكم. كيف ما قلت لك قبيله دوز واحد لونتروتيان مع المسؤول ديال الشركه اللي طالب العمل وصافي. لانابيك كتبقى مجرد وسيط، كتبقى هي وسيط من بينكم وبين الشركه اللي طالبه الموظفين، وكتبقى ديما بيناتكم كتلاقيكم بجوج. هادشي اللي كاين. غادي تلقاو السيت ديال الانسكريبسيون في صندوق الوصف، وكنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. اللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجه بخصوص هذا الامر ديال الانسكريبسيون سو اناساك يخلي كومونتير، وديك الساعه نتواصل انا وياه ونزيد نشرح له اكثر ولا غير ذلك. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح في المسار ديالكم، والله يسهل الجميع، والله يفاجئها كيف ديما.